اول ما باجي افتح بروجكت عشان اشتغل عليه، انا مثلا البروجكت ده كلنا هنشتغل عليه النهارده، فانا كان اول حاجه شفتها كانت صوره زي دي، فعجبتني وقلت خلاص هكمل عليها. انتوا المفروض الكيس دي مش بتحصل، انت المفروض بتبقى انت مرندر وهتشتغل عليها. فانا عجبني الشوت ده وهبتدي اشتغل عليه. تمام. مش بخش كده على طول، ببتدي انزل صور واقعد اتفرج واشوف الناس اللي قبلي عملت ايه واكمل من بعدهم. فلقيت مثلا حد زي الراجل ده طلع دي من دي، طلع دي. تمام. فببتدي اعمل اناليسيس بقى، يعني هو كان عنده هنا في آه، هنا مثلا هو في البوست برودكشن عدل الجزء ده خالص. تمام. حط شجر، بدأ يعمل كونتراست في الالوان ما بين البرتقاني والدرجات الازرق. البرايمري كولر بتاعه هنا الدرجات الازرق، حوالي 30% من الصوره ال- الالوان البرتقاني دي. خلى الشمس في السين فعمل زي لينس فلير كده في الحته دي، فاول حاجه عينك عليها تروح هنا، على الفاليو في المنطقه دي. طبق نظريه اللي هي اسمها ايه؟ لا مش اللايتنج، اللي هي بتاع الكاميرا، ان انت تقسم ثلاث تلات، تلت وتلتين. فخلى فيه تلت، التلت ده راح حاطط فيه حاجه اساسيه، فحط الشجره وحط اللايت بتاع الشمس ده. فالراجل عمل شغل كويس وعمل كونتراست في الالوان، كونتراست في الفاليوز. يعني هنا عندي فاليو عاليه قوي، هنا عندي فاليو قليله جدا. زي ما قلنا امبارح، انت عينك بتروح على الايدجات ما بين الحاجات الدارك وما بين الحاجات العاليه. طيب، ده كده اللي انا عملته، ده اناليسيس للصوره دي، وحاولت انسباير منه الراجل عمل ايه. تمام. شفت شوط تاني، قلت والله طب ما انا ممكن ان انا اقلب الدنيا ليل. يعني دي اصلا ممكن تكون معموله اضاءه نهاريه، الدنيا واخده تونز عاليه قوي، بس الباك جراوند اللي ورا حسسك ان في حته منوره قوي وفي حته مظلمه، فمش قادر اقول. بس التريلز بتاعت العربيه هنا دي مش هينفع تطلع الا بالليل. يعني شوط مقلب، شوط مش جايب حاجه، بس في الاخر شكله حلو. ده كان كلوز اب على الشجر والكلام ده. شفت الراجل ده لان المبنى نفسه قريب من المبنى بتاعي، فقلت يعني احنا لو فاكرين المبنى كان فيه نفس نفس الحاجات دي. فقلت طب انا ممكن برضو العب على نفس الموضوع، ان هو ادى تنت بني او درجات الاحمر، ورد في الجرينز والانفايرمنت وكده، وخلى المين كلر بتاعه الاحمرات والدرجات الريد دي، وعلى الفاليو قوي هنا. يعني جيت شفت ده بقى قلت هي دي، يعني انا همشي بالستايل ده. الصوره قويه جدا، المبنى برضو مبنى فرداني كده في النص، وبدا يحط انفايرمنت حواليه والسماء والكلام ده. طب تعالوا بقى خلينا نعمل اناليسيز للصوره، نشوف هي الصوره حلوه ليه. فدي المفروض امبلمنتيشن على الكلام اللي احنا قلناه امبارح. بقى انا عايز الناس كل واحد يشارك. انت شايف الصوره حلوه ليه؟ قول لي الصوره حلوه ليه. علشان مثلا هو اللي هو عامل سما والصورة كأنها قادرة ماشية معاها في الأورنج، بس الأورنج مش كتير، اللي هو درجته كويسة وماشية معاه تمام. ومع الشجر مش أفضل يعني. تمام. ما عملش أكتر، ما عملش ألوان كتيرة يعني. جميل، ما استخدمش الوان كتيره فما عملش تشتت. مم. تمام. كونتراست اوف فاليوز هي اتكلمت عليها. تمام. ما ظهرش قوي الاخضر، الاخضر حاجه بتاعته قليله شويه. تمام. ماشي. مم. مم. ماشي. ايه؟ تبقى عمل ريفليكشن بالاضاءه على الارضيه. جميل. التاتش بتوع الشجر هو الاعتماد كله بدون شغل. تمام. مميز الواجهه بتاعته قوي في السما، عمل اضاءه اكتر في عمل ايه؟ اضاءه اكتر في السما ناحيه اللي هو الواجهه بتاعت المبنى تمام. الرئيسيه. تمام. طيب،
ماشي، الكلام اللي انتوا قلتوه كله جميل جدا ويعني ظريف قوي يعني. وجهة نظري الشخصية برضو، رأيي أنا، أولا الشوت اللي هو واخده الكاميرا حلو قوي. بص أنا حاسس إن في دايرة إيه، واخدة الشجر ده كده، وراح حاطط المبنى بتاعه في النص، والمبنى أصلا كمان واخد كيرفات شكلها ظريفة جدا، يعني الكادر نفسه قوي جدا. تمام. حتة الارت دايركشن اللي بيتكلم عليها عبد الرحمن حلوة جدا، إن هو جه على السماء، ما جابش اي سماء، لا هو جاب سماء تحسها متركزه في النص، السحاب داخل في النص، وهو اصلا الديزاين عنده سنترد في النص، فادت انطباع حلو. ومع الدايره بتاع الشجر، وراح عامل الفوكس بتاع الفاليوز القويه في النص، يعني متركزه هنا كده. تمام. وبرده قصه الالوان، ان هو استخدم هو هنا مستخدم تو كومبلمنتريز على فكره، الاحمرات اللي ورا مع الاخضرات اللي هنا. هي الاحمر مش باين قوي، بس تخيل لو هو مش موجود كنت هتحس في حاجه ناقصه، في حاجه شويه ناقصه يعني. تمام. فالصوره قويه جدا، وبقت عندي الاليمنتس الاساسيه اللي تاهلني بقى ان انا افكر ممكن اعمل ايه. طيب خلينا بقى اناليسيس كده احنا كمان لما نروح على الصوره بتاعتنا، واسمع من الناس احنا ممكن نعمل ايه بقى. طبعا انتوا شفتوا الصوره وغشيتوا، فعايزين اقتراحات تانية يعني. نور. ننور ايه؟ في نقطة هنا صغيرة ممكن نغيرها في الجنب. اه طيب هنجنور الراجل ده. تمام، يعني فكروا كده يعني. أول حاجة هعمل اللايتس. فورورد كي تمام ماشي. الراجل هنا هنلغي الزرار خالص. اوكي. على فكره الفيز اللي احنا فيها دي اصعب فيز، انا ازاي اختار المود بتاعي في الاخر هيبقى عامل ازاي. دي من اصعب الحاجات اللي انت ممكن تعملها وانت شغال يعني. حاجة صحيح، أشوف اللي هو المشروع مثلا بتاعي لو هيتعمل في منطقة صحراوية أو منطقة كولد، وأنا هدي التلت اللي هديه. تمام ماشي جميل. طيب هو الفكره انا فكرت كده بالظبط، انا قلت انا يعني هقرب من ده اللي انا بعمله هنا انسبيريشن. في فرق ان انت تبقى انسبايرد ان انت بتكوبي. بيكاسو، وبعدين ستيف جوبز اقتبس عنه الكلمه، قالها برضه في حاجه، جود ارتست ستيل، باد ارتست كوبي. فاما الناس دي تقول كده اكيد الناس دي مش غلطانه يعني. انت اسرق بس بذكاء، مش ما يجيش صاحبها يقول لي انت ابن لذينه وانت سارق وحرامي وبتاع والكلام ده يعني. آه، يعني على سبيل المثال في الحته دي لما سامسونج سرقت الكورنر ديزاين بتاعت الايكونز بتاعت ابل، فراحت ابل واخده منها مليار دولار. حد عارف؟ حد عارف المليار دولار كان على الكورنر ديزاين. انت ازاي تسرق الكورنر ديزاين بتاعنا؟ لا لا كانت اشاعه، ما كانتش موجوده، كانت كوينز ولا حاجه. فخلينا نبتدي بقى. انا مثلا هدراج الصوره بتاعي اهو، هعمل كروب، دوست سي، اعمل كروب على الصوره اللي انا عايزها. فبعد ما عملت كروب اكتشفت ان انا الصوره وغير مش سنترد، الاسبكت ريشيو مش حلوه يعني، المنظر ده مش ظريف يعني. فهحاول مثلا اعلي اكبر مثلا من الناحيه دي شويه. تمام. طيب انا بس عايز اقول حاجه عشان محدش يعني يبقى متضايق. انا مش محضر، واقصد اكون مش محضر حاجه. انا عايز اقع في مشاكل ونشوف هفكر ازاي. تمام. طيب انا مثلا دلوقتي عايز اكبر دي شويه، فبروح هنا كانت منين ايمج، كانفاس سايز. ايه الفرق بين كانفاس سايز وايمج سايز؟ الايمج سايز ده بيكبر الصوره نفسها، يعني بينطها. تمام. بيقول لي هنا عايز ويتس وريزولوشن وريسامبلنج، ده حاجه في السكيلينج لو انت بتسكيل اب او بتسكيل داون. انا عايز اكبر المساحه الفاضيه دي بس، فقدامي طريقتين ممكن اعملهم. بقول له ايمج كانفاس سايز، واقول له كبر لي من اليمين كده، يعني
حد واخد باله؟ أنا هكبر الناحيه دي، هزق الناحيه دي كده. مثلا سيب لي الهايت زي هو، انا مش عايز اكبر الهايت. لا هو اعمل ريلاتيف ايه الفرق بين ريلاتيف والقيمه؟ احنا كده ابسوليوت ودي ريلاتيف. ريلاتيف اكني بقول له زود لي مثلا 3 4 سم. تمام. اللي انا كنت بعمله في الاول هو رفض الفاليو اللي انا كنت بدخلها، ان انا كنت بقول له اكني ايه، شيل لي خلي لي الهايت بزيرو، هو مش هينفع يخلي الهايت بزيرو. انا اخليها ريلاتيف، هزود مثلا الويدث، اقول له مثلا زود لي، احنا شغالين بالسنتي، اقول له زود 6 سم مثلا، وراح جاي مزود لي حته فاضيه الناحيه دي. تمام. بس افتح البيس دي اهي عشان ابقى شايف. خلينا ناخد نفس الويدث بس. تمام. دي طريقه. او مثلا التول الجديده الكروب تول من اول سي سي او سي 6، ممكن اروح جاي ايه مدراج، انا اقول له عايز حته فاضيه مثلا بالحجم ده. تمام. زي دي ايه مش هو كده بينطها. لا، الكروب تول هنا انا بقول له زود لي مساحه فاضيه، هو ما نطش. فاهمني؟ يعني انا كده مثلا هعمل كروب على دي، او ان انا ازود مساحه فاضيه، يعني بتبقى بيأكسبت الاثنين، قبل كده ما كانش. تمام. بس الشورت كات بتاع الكانفاس كنترول الت سي، اقول له مثلا عايز الويدث بتاعي يبقى 28. ممكن افتح الجريد علشان ابقى شايف مثلا نظريه تلت وتلتين، او ان انا مثلا 28، خلينا نقول ان هم 27، يبقى كل 9 سم كنترول ار عشان اطلع المسطره فوق. واقول له مثلا هنا لما بدوس كده كليك يمين على المسطره، اقول له انا عايز اليونتس بتاعتي عامله ازاي. خلينا شغالين سنتيمترز، فاقول له انا عايز جايد لاين كل 9 سم. هاجي هنا كده اشد، واروح اقف هنا وكليك واشد، اقف هنا كده مثلا دي 9 يبقى انا عايز 18. هو ممكن بالآية الأداة بتاعت الكروب، هي أساسا فيها قليلة جدا. فيها تمام فيها، بس يعني دول ثابتين معاك على طول بقى، فانا شايفهم دايما. بس ايه مثلا ان هو احنا كده حلو كده مش بنصلح حاجة. طيب انا دلوقتي البرايمري كارب بتاعي، انا قلت خلاص هشتغل بالليل وهنخلي الدنيا واخده التونز بتاع الزراق والكلام ده. طيب هبتدي بقى، دي بتعتمد من حد لتاني. في ناس تحب تشتغل على المبنى على طول، بعد كده يبتدي يوزع هو أنت قضيت ايه كنترول اتش او كنترول كاف اللي هي السيمي كولون. تمام. او لو هي ظاهره كنترول اتش، المفروض كنترول اتش كنترول هايد، بيهايد المفروض اي حاجه موجوده يعني. تمام. طب انا دلوقتي عايز امبلمنت المين كلر بتاعي، البرايمري كلر. فابتدي بقى، احنا قلنا دلوقتي هنستخدم الكلر كوريكشن تولز اللي هنستخدمها من ادجستمنت لايرز. تمام. في حاجه بس يعني هتبقى ظريفه جدا لو عملتوها نسمي اللايرز، عشان الموضوع ده هيبهدلكم بعدين. يعني انتوا جايز مش حاسين بيه دلوقتي في الشغل في الكليه، لما تروح الشغل لو المدير بتاعك ده خلاها فاينل وفاينل 2 وفاينل ان شاء الله، ان شاء الله هتبقى انت بره خلاص. ليه بقى؟ لان احنا يعني احنا ممكن نبقى شغالين وكمان 3 شهور نرجع اللي كنا شغالين فيه، طبعا كله راجع مش فاكر ده ايه، مش فاكر اي حاجه. فالوقت اللي انت هتقعده عشان تفتكر ده كان ايه وبتاع، هتقعد مثلا تلته هنا او ربعه هنا بتسمي، بس عشان لما ارجع بعدين خلاص الدنيا فاهم الدنيا فيها ايه. فدي مثلا نسميها الاوريجينال، واخد دوبليكيت منها واخليها معايا، يعني خلي دايما معاك الاوريجينال عشان لو عدلت على حاجه دي ومسحت فيها حاجه او حاجه تبقى معاك واحده كوبي يعني. تمام. فهبتدي هنا بقى ابلاي موضوع الكالر كوريكشن في كذا تول. يعني الاولانيين دولت بيتحكموا اكتر في البرايتنس وفي في الجري سكيل عموما، في الدنيا بتاعت الابيض واسود والفاليوز والكلام ده. هنا الالوان شويه. في كذا طريقه ان انا احط كالر كوريكشن تول، فممكن اختار هيو ساتوريشن
لو انا غيرت كده هيبتدي يغير لي في التونز بتاعتها نفسها، فانا عايز اكني بحط اوفرلاي لاير عليها، فهخليها كلورايز مثلا، واروح على التون الزرقاء لو انا عايز اروح شويه ناحيه بالليل، واقلل مثلا الفاليو شويه كده. تمام، انا دلوقتي تركيزي فين؟ على اللي ورا، وبعد كده هبقى اركز ازاي اظهر ده تاني. تمام، ساتوريشن شويه، دي طريقه بس. ممكن بالكلر بالانس تول انا عايز اروح على دي كده تقريبا، هنا كده الميد تونز، هنا الشادوز، وهنا الهاي تونز، فانا اقول له مثلا خلينا في الميد تونز وزود لي الازرق. تمام، بس ده بيغير في الالوان بس، فهرد عليه بواحده من فوق من هنا من بتوع برايتنس والكلام ده، اقول له قلل البرايتنس بقى كمان. تمام، لقيتها مش جايبه معايا برضو، خلاص اوكي، شوف حاجه ثانيه. في تول لذيذه جدا بقى، حاجه اسمها كلر لوك اب تيبل، اللي هي ال يو تي، لو حد بيشوفها في 3 دي ماكس. انا ما اعرفش ازاي استخدامها 3 دي ماكس، بس هي موجوده يعني. ال يو تي اللي هي لما تفتح الفيو بورد جاما 2.2، فهتلاقي في حاجه اسمها ال يو تي، وانا سمعت الاسم برضه يعني. فانت ممكن تلود كلر لوك اب تيبلز هنا على طول. تمام، انا بس بقعد اقلب فيهم واشوف اللي انا عاجبني شويه، فهم عاملين حاجه نايت على طول، اول ما بتابلايها بتديك الايفكت بتاع بالليل، مون لايت ده. تمام، واحد نايت فروم داي وواحد مون لايت، خلينا مثلا في ده يعني. يعني دي موجودة أصلا دي موجوده جاهزه. تمام، تمام كده، تمام. طيب، عايز بقى ابتدي ادخل الانفايرمنت اليمنتس اللي انا عايز احطها يعني. ففي خطوه انا موفرها دلوقتي، بس يعني في الطبيعي مش هتبقى موجوده، يعني تسيرش على الصور دي. انت بتحاول تسيرش على صور تماتش البرسبكتيف. يعني على سبيل المثال ما ينفعش اجيب جراس زي ده واحطه، غالبا مش هيبقى مظبوط. تمام، مع ماسك اتكلمنا، انا حاطط البرش الجراس تحت الكار كوريكشن لاير، فواخد نفس التون. تمام، اكبر بس البرشايه. انا رسمت هنا بسود على اللاير نفسها، فايه سمي، لا انا اروح ارسم في الماسك. تمام، برسبكتيف مش صح، في حاجه مش صح بينهم، مش راكبه على بعضها. طيب المفروض وانت شغال في 3 ماكس اختيارك للقطه ما يكونش جاي آه، بطريقه عشوائيه. انا بيبقى عندي صور مثلا عارف ان انا الصور اللي انا هركبها هتليق قوي على اللقطه دي. تمام، وكمان اختيارك للقطه بعد كده يعني، في ان شاء الله في المره الجايه واللي بعدها اختار اللقطه اللي تريحني. ما اروحش اخد لقطه هتخليني اقعد اشتغل فيها 3 ايام، لا اخد لقطه تريحني في الشغل وتظهر اللي انا عايزه برضه. ايه يا عم؟ الصورة جاية عليا أنا مش عارف. تمام، فخلاص الجراس ده مش هينفعني، فهحاول اشوف واحد تاني يعني. بالصدفه البحته لقيت كان في جراس لايق جدا اللي هو ده. انا اول ما بدراج هنا بينزل سمارت اوبجكت. تمام، طيب انا لو مش عايز انزله سمارت اوبجكت، في كذا اوبشن ان انا اروح اديت بريفيرنسز جنرال، الاقي هنا في اوبشن بيقول لي لو انت عايز تبليس او تدراج حاجه ما تخشش سمارت كده، تخش كده ما تخشش. تمام، انا هسيبها اوكي تخش، لان انا غالبا بحتاج حاجات كتير كده. بس ممكن اروح بس وانا بشد الحاجه على الفوتوشوب احطها فوق هنا فينزل لي اكنها لاير جديد. كنترول ايه، كنترول سي، كنترول في. تمام، اف عشان اتوجل ما بين الفيوز بتاعت الفوتوشوب دي، وتاب عشان اخفي الحاجه كلها يعني، ما تبقاش الشاشه ضيقه يعني. ارجع اف بس عشان ابقى شايف الدنيا. ماشي. طيب دلوقتي انا عايز اشوف بس هحط التراث بتاعي ده ازاي، فهقلله بس شويه عشان ابقى شايف. شوف مثلا هاخد المساحه دي كلها كده، ممكن اروتيت شويه بحيث ان هو يبقى واخد نفس خط الارض. تمام، وابتدي امسك. اعلي بقى الاوباستي عشان خلاص ابتدي اشوف بقى انا ايه
الحاجات اللي محتاجها بالظبط يعني. كليك يمين في اي حته وانت واقف على البروش شويه، تفتح الاوبشنز البسيطه دي، علي الهاردنس شويه، واصغر السايز بتاع البروشيه نفسها شويه، امسح بقى بالراحه كده. زي مثلا عملت حاجه كده وخلاص، يعني مش عايز ادوس كنترول زد دلوقتي، ارجعها ازاي؟ حاول الناس تاني. ماشي، دي عشان ارجع الالوان ابيض واسود، اكس عشان اعكس. انا كده عايز الابيض هنا، خلاص ارجع الحاجات اللي انا مسحتها، امسح بقى الحاجات الزياده. هو دلوقتي الصور اللي انا هجيبها انا هركبها على الصور اللي عندي، هتبقى نفس الاكستنشن بتاع لا خالص، مش شرط. هو الفكره من النهارده يعني الناس اللي في تانية عندها اكبر فرصه في الموضوع ده، اول ما تروح فولدر جديد اقعد نزل اي صوره تعجبك، نزل فولدر اسمه ماونتينز، فولدر اسمه جراس، فولدر اسمه سكايز، كل اي صوره تنزلها هتعجبك، مش هتضر، هتنفعك. الناس اللي كبرت بقى خلاص راحت عليكم يعني. تمام. فلقيت هنا الدنيا كده، لقيت بس ان انا عندي دلوقتي ايه عندي مساحه فاضيه هنا شويه، فهحاول ادوس كنترول تي عشان اعمل ترانسفورميشن، واحاول اطلع الجراس يبقى ماشي مع شويه اللي هنا. فكليك يمين مثلا، ممكن اعمل سكيو واجي هنا كده، تمام. ترانسفورميشن كده. طيب انا عملت مثلا الحته دي وفي عندي شويه مشاكل هنا، فانا هحاول امسح المشاكل واحلها بشكل تاني. اه هستخدم. انت ليه بتحرقني كده بقى؟ خد بالك كل ده مسجل. معلش اتفضل يعني. تمام. تمام. طيب انا عايز اطلع شويه عشب فوق الحاجات دي، فاروح اجيب كلون تول. كلون تول دي بتكوبي من حته بتحط في لاير تانيه، وبيك البروشايه بتاعتي تبقى البروشايه دي بتاع العشب دي. كبر بس تمام. واخش في الاوبشنز بتاعتها عشان ابقى شايف بس شكلها عامله ازاي، هي نازله مظبوطه لوحدها يعني. تمام. اشيل ترانسفير منها. الترانسفير ده له علاقه بالتابلت اكتر، كل ما اضغط كل ما يدي اوباستي اعلى وكده. حتى مش ممكن نسيب السكاتر برضه. فده البريفيو بتاعي، يعني ده اكنه هيبقى الحته اللي طالعه مني، اللي طالعه الديزاين بتاعي. هحاول اصور شويه كده. طيب لاير جديده نسميها مثلا، تمام. في البروبرتيز بتاعت الفوتوشوب هنا ممكن اقول له ايه، ابلاي اللي انا هعمله على اللاير اللي انا عليها واللي تحتها. ممكن ابلاي على اللايرز كلها، بس هيروح ياخد من التنت الازرق ده ويابلاي. لا انا عايزه يابلاي على اللي انا تحتها، اللي انا فيها واللي تحتها بس. تمام. ابتدي اقول له ايه بقى، خد لي من هنا كده وارسم لي هنا. خدين بالكم ان كل مره بكليك شكل البرشايه بيتغير عشان يديني برشايه كبيره، جراسايه صغيره كده يعني. تمام. بقى دي لاير لوحدها كده فيها الجزء بتاع الجراس ده، لما نيجي نتفرج عليها من بره كده. تمام. اوكي. طيب كده ممكن دلوقتي نسيب الجزء بتاع الجراس ونبتدي نطلع بقى في الجزء بتاع السحاب. طيب احنا فاكرين لما كنا بنتكلم على الجزء بتاع الارت دايركشن اللي كنا بنتكلم على عبده، انا عايز صوره احس ان السحاب محتضن المبنى كده. تمام. ابتدي العب بقى في حاجه زي كده. يعني انا اوريكم اكزامبل بالظبط انا اقصد ايه.
كان في الفيديو ده كان مع الاسف البيس دي ضاعت مني بتاع الموضوع عشان تفرق ريموت تبقى عارف يعني ارض طار ضاعت يعني. آه، تمام. انا كل ده هنا كنت بلعب على الجراس، تمام. بعدين هنا بدات العب على السحاب بقى، جبت سحاب متسنتر في النص عشان انا هحط الاوبجكت الاساسي بتاعي في النص، فيبان اكن السحاب حضنه كده، اكنها صوره واحده، اكنها يعني الراجل بتاعي. حتى برضو الحته بتاع الجراس هنا طبقتها، لو حد واخد باله على رجله، تمام تمام. هنا طلعت الجراس فوق الجزمه شويه عشان يبان ان هو واقف فعلا على الحته دي. كان اصعب حاجه في البروجكت ده تغيير اللبس بتاعه. هو ازاي اصلا شفت الباك جراوند اللي هي اللي كانت لونها ابيض دي. اه طيب احنا ممكن دي معانا برضو احمد في الميوت. طيب خلينا اكلمك ازاي ممكن نسلكت حاجه زي كده. تمام. طيب انا دلوقتي هبتدي بقى العب على الجزء بتاع السحاب وكده. الجزء ده برضو هيبقى ريليتد بالشجر اللي انا هحطه، فملهاش لازمه انفستيجيت تايم كبير في الشجر، والشجر اصلا هيغطي على جزء كبير من السحاب. فخلاص ابتدي افكر ان انا ممكن العب على الشجر الاول وبعد كده احط السماء والسحاب وكده، فاهرب من الجزء ده بدل ما اضيع وقت فيه يعني. فبرضه سرشت شويه ووصلت شويه صور لذيذه كده. في الشيء. تمام. دي الصور اللي انا نزلتها كلها البروجكت ده. تمام. دي كانت بالنسبه لي جامده جدا. فكرت احط السما دي بس حسيت ان هي ما فيهاش اي نوع من، يعني مش حلوه يعني. السحاب ده كان شكله لذيذ بس هنحتاج نخليه نايت. آه السحاب السكاي دي برضو حلوه بس داسك شويه مش كده. فخلينا مثلا نروح ناخد، نحط الاول نلعب على الشجره زي ما اتكلمنا، ناخد لاير زي دي، نحطها بره هنا. هي كانت صوره بي ان جي، تمام. طيب هنا هغطي على الدنيا قوي وفي نفس الوقت انا عايز استغل الحجم بتاعها، فقلت اخليها الناحيه التانيه. تمام. يعني ممكن حاجه بالمنظر ده كده. طيب فيها مشاكل من تحت بقى نحاول نظبطها. ندي ماسك، نبتدي اعمل بيه الجزء بتاع البلانتس، واعمل جروب، اسمي الجروب بلانتس. يبقى عندي الحاجات الخضراء اللي انا هحطها كلها في حته واحده. تمام. امسح بس الجزء ده. انزلها كده. طيب انا دلوقتي عندي مشكله ان انا محتاج افيد الحاجات اللي بايظه هنا. شوف ممكن نظبطها ازاي كمان شويه، بس في نفس الوقت مش عايز ده يظهر لي. طيب انا دلوقتي لقيت ان انا هضطر اعمل الماسك ده كل شويه. تمام. يعني الماسك بتاع المبنى ده عم اجي احط السحاب برضو لازم اقص من السحاب على شكل المبنى، فقلت خلاص طب ما خلينا سلكت بقى المبنى مره واحده، ماشي، وبعدين استخدم نفس الماسك ده كذا مره بدل ما اقعد اعمله كل مره. هنشوف مثلا ممكن نسلكت مبنى ازاي ده. ان انت تستخدم افضل وسيله للسلكشن هيريحك كتير جدا. مبنى زي ده اقترح انت تسلكته بايه؟ البتاع بتاع الإزاي اللي هو ماجنتيك ده. كده.
ماشي ماشي فاهم. تمام. ممكن ايه تاني؟ الكويك واي انا بمسح على فكره باك سبيس عشان امسح البوينت الاخرانيه وانا دخل لي في حته تانيه. ماشي. ايه تاني؟ بين تول. ايه بالظبط، هو الفكره ان في كونتراست عالي هنا في الالوان، كونتراست قليل، فالتولز مش قادره تجيب الماسك ده. فاحنا هنحاول بقى يعني، دي من الحاجات السيئه ان احنا في السلكشن تبقى الدنيا كونتراست كده. فبين تول كويسه والماجنتيك تول كويسه جدا. الماجنتيك تول ممكن نسلكت بين تول كلاسيك ويز يعني. انا طبعا مش دقيق، بس انا ممكن اعالج الموضوع ده بطريقه دلوقتي. مش فيزر بس. طيب انا هنا البين تول هربت مني، فاروح على اخر بوينت هلاقي هنا العلامه اتغيرت، معناها كده بقول لي انا هكمل بالبوينت دي تاني. تمام. هدوس الت على الاوريجينال عشان ابقى شايفها بس لوحدها، تشتغل عليها لوحدها يعني. هنا مش محتاج ابقى دقيق خالص بقى، انا كده كده هداري الكلام ده كله. اقول له ايه؟ ميكس سelection، كليك يمين وانا واقف على البين تول، كليك يمين ميكس سelection. انا مخلي الفيذر دلوقتي زيرو، تمام، بس انا كده عملت سelection بتاعي. هروح بقى على الاوريجينال دي واقول له مثلا خد من السلكشن ده ماسك. هو فهم على طول ان انا السلكشن اللي انا عامله ده هيبقى ماسك للصوره دي. فبقى انا معايا ماسك دلوقتي للجزء بتاع المبنى بس. اوكي. طيب انا دلوقتي مثلا كلت حته زياده، فممكن اروح اعدل في الماسك بقى عادي خالص كده. انا كده كده عامل حسابي ايه، ان الجراس كان مغطي الحته دي، مش فارق معايا قوي الاكيورسي بتاعتها يعني، بس ما ضيعش تفاصيل المبنى يعني. نشوف الجراس فوق وكده. تمام. تمام كده. طيب انا دلوقتي بقى معايا ماسك للمبنى، ممكن اتشيك بس هو قد ايه اكيوريت يعني. لقيت ان انا عندي ايه، في زي خط زياده كده موجود، فهروح اعدل في الايدجات بتاعته. احطه بقى مثلا على بلاك، او نشوف ممكن نستخدمه على ايه. تالي على اسود كويس، شايف كويس. تمام. فممكن نقلل شيفت الايدج شويه كده، ونفذر سنه خفيفه كتير قوي كده. 4 كويس. في بقى في تول هنا مثلا ظريفه جدا، انا عندي المشكله دي، حاسس ان في حاجه غلط هنا. ممكن هنا ريفاين، واخد بالك دي، صغرها بس شويه كده، ريفاين الحته دي بوظها، انا عايز ايريز. وبيروح يشوف الكونتراست. مش حاجه باينه هنا كده. على فكره ما بعملش حاجه يعني، محدش معترض ليه. انا يعني انا عايز افهم. ولا حاجة. لا. بصوا يا جماعه، خلينا نتفق على حاجه. انت شايف ان مش كويس، او في حاجه مش تمام. انا هعمل الحركه دي كتير عشان تبقوا عارفين يعني. تمام.
طيب دلوقتي في ايه الازرق اللي جاي عندنا ده؟ في بقايا من الجراس الاولانيه، نحاول نشيله. امم على المبنى. تمام. طيب دلوقتي انا عايز ابلاي بقى الماسك بتاعي على النباتات دي. ماشي. الت كنترول، واقف على الماسك واشده على البلانت. ماشي. في السهمين دي معناها ان انا بكوبي. يقول لي عايز تريبليس الماسك اللي محطوط، اقول له دون شو اجين، خلاص اوكي. فراح جايب لي ايه؟ الماسك بالمبنى، يعني الماسك اللي على المبنى، وراح مطير لي بقيه المبنى. هعمل انفيرت الماسك ده، كنترول اي، فالصوره البلانس بتاعتي دخلت ورا المبنى. طيب سيطرة برضه. انا دلوقتي كان عندي الشجر ده، هنشيل بس الماسك اللي عليه. عايز احطه ورا المبنى، فعملت ماسك على المبنى لان انا عارف هستخدم الماسك ده كذا مره، حتى لما اجي احط السما واحط الايفكتس بتاعتي والكلام ده كله. فرحت بعد ما عملت الماسك، انا عايز ابلاي الماسك على الشجر ده. تمام. فلما جيت اشده، الت كنترول وعامل كوبي للماسك على البلانس وسبت، راح جاي اعمل ايه؟ حطيت لي الشجر على المبنى. طب انا مش عايز كده، انا عايز الانفيرت بتاع الماسك. تمام. فاروح جاي قايل له بس انفيرت كنترول اي، اقف على الماسك نفسه اقول له كنترول اي. واخد بالك حتى في الثامب هنا بينفيرت. لما اجي اظهر بقى اللايرز، الاقي ان الشجر دخل ورا المبنى. تمام. ماشي. طيب لقيت لسه عندي مشكله برضو في الماسك نفسه، ان الجزء اللي تحت ده كان بايظ، فابتدي امسحه ببرشايه سودا. تمام. وممكن حتى كمان اروح منزله تحت الجراس، اخد الجروب كلها انزلها تحت الجراس، بحيث ان الجراس هو اللي يبقى فوقها. طلع في اصلا مشكله في الجراس، فخلينا زي ما كنا احسن. تمام. طيب افتح الكالر كوريكشن بتاعي اللي انا كنت عامله. طيب ممكن نحط شجر تاني ولا يعني ايه رايكم كارت؟ بصوا انا طلع عندي في مشكله هنا ايه، في خط فاصل ما بين الاثنين، المفروض لو هم داخلين على بعض ما نشوفش حركه زي كده. فهروح على الماسك بقى بتاع ايه النباتات نفسها، واقول له، خلينا بس نشوف على الاوريجينال مثلا. لو انا عايز ايه اشفت الايدج دي شويه. تمام. اوكي. خلاص كده ظبطت الماسك بتاعي. الماسك كده طالع اكيوريت جدا. آه، ممكن نحط شجرة تانية، شجرة كبيرة مثلا أو حاجة، يعني إحنا فاكرين اللي إحنا كنا بنتكلم عليها، اللي هي فين؟ ريفرنس دي. فاكرين الحركة بتاع الشجر دي؟ ممكن ناخد دي، وممكن بس إحنا ما عندناش المساحة الكافية إن إحنا نحط حاجة الناحية التانية كده برضو. فممكن نكتفي بالحاجة اللي هنا دي. وعندي أوريدي لازم، يعني كان في رول كده هنتكلم عليها في آخر ورك شوب، لازم الديزاين يبقى بالانسد. ما ينفعش الاقي الايتمز كتيره مثلا متركزه في حته والناحيه الثانيه فاضيه. تمام. انا احاول املى الجزء اللي عندي هنا ده بشجره، الجزء اللي انا احاول املى مثلا بكلاودايه كبيره ومعاها الشجره اللي هنا دي، فتبقى الدنيا الى حد ما بالانسد يعني. تمام. راح اجيب الشجره، خلينا نشوف مثلا حاجه الريزولوشن بتاعها كويس، يعني دي تاريخ كويسه. ممكن احطها بعدين اعمل لها ايه، باسترايز عشان اخليها لير عاديه. اطلعها فوق كده مثلا. تمام. طيب دلوقتي ممكن احط سحاب، لان انا خلاص بدات توضح عندي الدنيا. بس الفكره ان انا السحاب اللي عندي، انا يعني
في اعتقادي الشخصي ان انا خلينا مثلا نعمل لاير جديده كده، دي تبقى على شرح. يعني ممكن السحاب هياخد لحد الحته دي كده تقريبا، بس المنطقه اللي ورا دي، يعني حد متخيل معايا ان انا لو بصور بكاميرا حاجه كده وعندي مفيش شجر كتير، فانا ايه اللي ممكن اشوفه هنا؟ ممكن اشوف مدينه وبتاع، بس انا ممكن اسال على نفسي اكتر يعني. لو حطيت مدينه هضطر اعدل عليها كتير، ده غير ان هي هتبقى فيها الوان هترفلكت، هتشتتني على الالوان الهارموني اللي انا كنت مختارها اصلا. ايه؟ ممكن نطلع فوق، ممكن احط شجر تاني، شجر كتير. انا عاوزه اقول الصوره اللي حضرتك وريتها لنا اللي كان فيها المبنى السنتر ده، في الاخر خالص مكان في المدينه بس ما كانش ظاهره، وما كانش فيه غير سن اللون الاحمر ومش ظاهره غير لما بصور. تمام. ستيل ستيل مش مكب. طيب هو الفكره، الكلام اللي انت بتقوليه جميل وبتاع، بس انا زي ما بقول لك، يعني الكيس دي، يعني الكيس ان احنا نشتغل على ريندر ابيض، في اعتقادي ان انتوا مش هتعملوها الا في حاله ان انتوا هسلم كمان 3 ساعات مثلا. تمام؟ يبقى صح. نبدأ كده كتير. بنسلم على طول يبقى نبدأ حاجات كتير. 3 ساعات. فاللي هو يعني مش هقعد اهتم بقى بتفاصيل، يعني انا يهمني لو انا طبقت هارموني واحده جميل جدا. لو عندك وقت فاضي قشطه ممكن نعمل كده. تضرب الصورة في الآخر أبيض طيب وأسود، تحط شريطة فيها والدكتور هياخد باله. عادي يعني مش خلينا مثلا نشوف. طيب انا اوريدي كنت منزل صوره بتاع سيتي، بس البرسبكتيف ده ما كانش مظبوط، يعني احنا ممكن نحطها ونشوف كده الدنيا هتبقى عامله ازاي. كنترول بال وجيم عشان احرك تمام. ايه؟ امم هو اصلا كان القطع عايز يفتح شويه تكبر اكتر. لا، وكمان الصوره الاصليه بتاعتنا المشهد بتاعنا كان عايز يكبر من الناحيه من على اليمين كمان ممكن نكبر كمان، لسه في ايدينا. ممكن نكبر شويه كمان، انا شايف برضه ان هي محتاجه تكبر فعلا شويه، يعني ممكن نزود 7 سم كده من الناحيه دي كمان، تعمل لي مشكله شويه. المبنى بقى في النص، احنا ممكن نكبر، نزود مساحه فاضيه كده. تمام. الجراس كان مكمل معايا فكان حاجه كويسه، تسهل الدنيا عليا شويه. طيب البرسبكتيف زي ما بقول لك بتاع السيتي مش مظبوط، فيحتاج مننا نعمل نسيرش على سيتيز الدنيا فيها كويسه. انا من الويب سايتس مثلا، يعني في العادي لما باجي سيرش اروح داخل جوجل، مثلا ممكن نشوف ايه اريال فيو سيتي، مثلا جودة سيتي، اروح على ايمجز، بس اجيب حجم كبير عشان الريزولوشن بتاعي ما تكونش عندي حاجه مبكسله، ممكن نشوف حاجه 4 بكسل مثلا، 4 ميجا بكسل. الاقي مثلا حاجات كده ابتدي بقى اشوف حاجه البرسبكتيف بتاعها يماتش